تفضل تفضل. منشورة في عدد من الصحف والمجلات وفي كتاب عن الوطن. يا سلام. يقول: يحيى مليك العزم والحزم سلمان، إمامنا العادل وعاهل بلدنا، وتحيا ربوع المملكة فمن وامان، في ظل بن سلمان زبنا المجنة، ويحيى بن سلمان وابطال شجعان، على العدى سقم وسيف محنة، ويحيونا لسعود ذربين الإيمان، حكامنا قادة بلدنا وهلنا، والشعب فيها المملكة أهل وأخوان، وطير السعد رفرف علينا وغنى، فأجمل وطن مشهور من بين الأوطان، ولا به وطن شامخ يشابه وطننا، يكفيه فخرنا فقط دار الإيمان. وشعار لو قلنا وقلنا وقلنا ويكفيه عزنا، مهد خير الأديان وأعظم نبي في دعوته ما تولنا. اللهم صل على محمد. طه الحبيب المصطفى نور الأكوان، هو سيد الثقلين إنس وجنة، وتتقزم الأقوال في كل الأحيان، والمجد يحكي دائم الدوم عنا، وحنا هل الطالات في كل الأزمان، وحنا حماة الدين والشرع حنا، وحنا ليا من قامت الحرب فرسان، وشعارنا التوحيد من يوم كنا، حنا السعوديين للطيب عنوان، والجود والمعروف فينا ومنا، وحنا دعاة الخير في كل ميدان، ونبطل شرور اللي علينا تجنى، وحنا سند كل من قسى دهره شان، وقته من قسوة الزمان هزبنا، وحنا قبل ما تذكر حقوق الإنسان، بحقوق كل الناس بالشرع صنا، بحقوق كل الناس بالشرع صنا. سلامتكم. ما شاء الله. سالم. سالم. صح لسانك. صحة أبدانكم. ويستاهلون. نعم. وطنية فيها مشاعر وكلام جميل وفي محله صراحة.